هاي طلعنا هون من هاي البوابة، طبعا مكتوب هون من الجامع الأموي لقدام. نشوف هلا هيك الساعة مثل ما قلنا الساعة 9:45 الصبح تقريبا. الجهاز ما بيستحمل غير اثنين. طبعا مزبوط، هذا الطريق بدينا هيك الشارع، هيك طلعت شو بسموها هاي الطلعة، محل بودقجي، أنس بودقجي تبع العطورات. هاي الطلعة اسمها خوجة وزير على الأغلب، ما بعرف هيك بعرف اسمه. على اليمين هيك صار قلعة، على اليسار الجامع. هيك عندك على يمينك قلعة حلب، على يسارك الجامع. نحن جينا من هون، هاي السواق من هون بالبوابة طلعنا منها كلها عم ترمم. راح نكمل لقدام. الأسماء والله أنا صحيح ابن حلب بس الأسماء ماني حافظها، أنا خونات يعني. هذا الخان هون كبير، يمكن له اسم. أي هون هيك طلعت خوجة وزير. هذا أنا هيك بعرف اسمه خوجة وزير. صرنا هون قلعة حلب راح تبين معنا. هاي قلعة حلب بينت، هاي القلعة، وهي هون هيك الجامع الأموي لتحت باتجاه السبع بحرات أو المصرف الصناعي أو المدينة.